السلام عليكم. وعليكم السلام. احنا هسه مطعم هاديز على مود نكمل التحدي. شنو راح تقدموا لي؟ وانا شنو اقدر راح اقدم لكم؟ راح اخليك تشتغل موظف مهم. خلال ساعة واحدة داخل قسم الهاديز. حلو. راح اعطيك 10,000 ووجبه مجانية بوكسات من قسم يعني الهاديز. 10,000 راح عفوا بساعة واحدة 10,000 و10، يعني خلصت تحديين سوا. نعم. متفقين. اللي ما فهم الاتفاق شنو؟ اتفقنا مع مطعم هاديز نشتغل وياهم ساعة كاملة مقابل 10,000 دينار ووجبه عشاء. طبعا هنا أنا full تركيز لان ال box كله بالجرامات وكله بالوزن، يعني ما شاء الله هاديز كل شيء يشتغلونه perfect. طبعا هنا انا كلش مركز على مود اطلع افضل طريقه ممكنة وافضل نتيجة، اريد احلل الفلوس يابا. وهذا احلى تباسكو. التباسكو صار جاهز. عاش ايدك، ادائك حلو وشرفتنا اليوم. تفضل جزيلا. هاي 10,000 وقفنا على ال budget والعشاء همينه، العشاء ماكو بعد. مشكلة. يلا خلصنا، يلا نلتقيكم بالتحدي الجاي. غير خبر.